أسعد الله أوقاتكم متابعينا الكرام. ملكة جمال التراث الإفريقي سابقا وحيدة قروج خرجت صباح اليوم عبر story على حسابها الرسمي في الانستغرام، وطلبت من متابعيها الدعاء لها لأن جلستها في المحكمة على قضية المخدرات ستحسم غدا. كما روت تفاصيل دخولها للحبس الاحتياطي وعدد البنات اللواتي كان معها داخل الزنزانة. إليكم التفاصيل. لو كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا ما طلعتش للحبس، انا كنت في السيلون. علاش؟ parce que كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا ما طلعتش للحبس، انا كنت في السيلون. علاش؟ parce que كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا ما طلعتش للحبس، انا كنت في السيلون. علاش؟ parce que كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا ما طلعتش للحبس، انا كنت في السيلون. علاش؟ parce que كنت في التحقيق وما كنت وحدي، كانوا معايا 11 طفله، وتشوفوا كيفاش كانوا يديروا لي. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يفرج على كل وحده ان شاء الله. même انا déjà انا كنت مريضه، كنت بالحمى، كنت في حاله سما ما كنت ناكل ما كنت والو، وكانت عندي حمى forte. كانوا مساكن ينحوا الكوفرتات ديالهم ويغطوني، imaginez. Bon، انا.